الو. يا حياتي. يا حبيبي. يا حياتي، كيفك؟ I miss you كثير، هلا بدي بلش. حياتي والله انا اكثر، يعني اخذ vacation وقاعد على نغم 24 ساعة. هلا بلش ابكي. علي صوتك شوي حبيبي، ما سامعك، علي صوتك. الو. الو. الصوت عم بينقطع، ما عم بسمع شيء. ما سمعتيني هلا؟ اه. هلا سامعة؟ ما عم بسمع، ما عم بسمع. طب قولي لهم. الو. الو. ايه ايه حبيبي، ما بقى ايه ايه. ما عم بسمع شيء. طيب. طب ما انا كمان صوتك خفيف. ايه. هلا okay، شو حياتي، كيفك انت؟ منيح. مثل القمر طالعة، عن جد مثل القمر، انت خلقتي لتكوني عارضة ازياء بس. رح سامعة شو عم اقول لك؟ هلا ما عم بسمع شيء، والله ما عم بسمع شيء. طب رجعي قولي لهم، رجعي قولي لهم. قولي لهم انه ما عم تسمعي شيء، بركي في شيء غلط بالخط. الو. ايه مالك؟ حاضر، مالك؟ طيب انت مش كلمتيه؟ ماله احمد؟ ماله؟ خلص خلص خلص، اشتقتي له كثير هالقد؟ شو قال لك؟ انا اشتقت، انا اشتقت. صافي صافي جميلة صافي. شنو بدي في التليفون؟ صافي بدي في التليفون. ما تبكي. مش طمنتي عليه هو كويس؟ دابا شو هاي؟ كل شيء غيدخل غيخرج يبكي، كل شيء غيدخل. شو اخباره كويس؟ ما تكلمت معه، قطع التليفون. قطع. شنو؟ قطع؟ قطع. مش سمعت صوته طيب؟ ما سمعت، سمعت شوية كان بينقطع بينقطع بينقطع، ما فيك تحكي منيح والله. أنا ما سمعت شيء، سمعت بس قال لي حياتي اشتقت لكم، قلت له ما سمعت شيء.